حدثت هذه القصة في مصر في أوائل عام 2019. كانت هناك بنت مصرية عمرها 30 سنة وتزوجت من أحد الأشخاص عمرها 40 سنة، فقد حدثت بينهم علاقة حب، وهي كانت تعرف أنه ما زال متزوج من واحدة عمرها 60 سنة. فقد قال لها: أنا تزوجت هذه الزوجة الكبيرة في العمر من أجل أموالها فقط، فهي لديها أملاك وشقة وأتوبيس ولديها بعض الأموال في البنك. وبعد أن تزوج زوجته الثانية التي تصغره عمرا، سكنوا معا في نفس شقة الزوجة الأولى، والزوجة الأولى لم تكن عندها مشكلة أن يتزوج عليها لأنها تعرف أنها كبيرة بالسن ولا يمكنها الإنجاب. فقد قال لها: أنا أريد أن أرزق بالأولاد. قالت له: لا توجد مشكلة. وبعد فترة من الزواج أنجبت له الزوجة الجديدة فتاتين، وفي أول أيام كان الوضع طبيعي إلى أن قامت الزوجة الأولى بهلوسة الزوج وقالت له: أنا مستعدة أعطيك هذه الشقة وأيضا الأتوبيس، وفوق كل هذا سأحول لك مبلغ مالي في البنك وستعيش كالملك. قال لها: حسنا، وما هو المطلوب؟ قالت له: أن تقوم بقتل الفتاتين اللتان هم أطفالك. قال لها: لماذا؟ قالت له: لكي لا يرثون الأموال التي سأعطيك إياها. ويبدو أنه أعجبته الفكرة كثيرا، فذهب وبدأ بالحديث مع زوجته الثانية التي هي أم أطفاله بالموضوع. قال لها: نريد أن نأخذ الأموال من زوجتي الأولى، فما رأيك بقتلهم؟ قالت له: لا حرام. فقام بغسل مخها ببعض الكلام، والغريب أن الأم وافقت لأنها تحت الضغط وتخاف أن يطردها من البيت وتقول: أنا أحببت قبلهم. وكل هذه التبريرات لا تؤدي إلا أنها لا تستحق لقب الأمومة، فوافقت على التضحية ببناتها وذهبت وأحضرت لهم وعاء كبير ووضعت فيه ماء، وقامت الزوجة الأولى بنفسها بأخذ البنت الأولى وأغرقتها في الماء حتى ماتت، وقامت بأخذ البنت الثانية وقامت بفعل نفس الشيء معها كما فعلت بالأولى، وماتت البنتين وأخفوا الجثث. وأثناء عملية قتل الطفلتين قام الزوج بتصوير الزوجة الأولى وهي تقوم بقتل أطفال الزوجة الثانية، والزوجة الثانية موجودة، فقد كان يفعل ذلك ليوثق عملية القتل، لكي إذا رجعت الزوجة الثانية عن كلامها يقوم باتهامها أنها هي التي قامت بقتل الأطفال. وكما وعدته الزوجة الأولى فقد أعطته الشقة والأتوبيس وأعطته الأموال بالفعل. وبعد فترة من هذا الموضوع حملت الزوجة الثانية مرة ثانية، فقالت له الزوجة الأولى: نحن اتفقنا وقتلنا أول ابنتين حتى لا يرثوك، والآن هذا الذي ببطنها سوف يورثك وأنت تخالف الاتفاق. فذهب هذا الرجل الحقير وكلم زوجته الثانية وقال لها: أسقطي الجنين الذي ببطنك. وحاولوا أن يسقطوه لكنه لم يسقط، فقام بقص شعرها وحرقها وظل يضربها ويقول لها: أسقطي الجنين الذي ببطنك. فتقول له: لا يريد أن يسقط، فماذا أفعل؟ وبعد أن ولدت قاموا بأخذ الطفل وكان صبيا وأغرقوه بنفس الطريقة التي قتلوا بها إخوته الاثنين. وبعدها بيومين أصبح الرجل يكره زوجته الثانية لأن الزوجة الأولى التي عمرها 60 سنة كانت تعطيه الكثير من الأموال، فقام بالاعتداء عليها بالضرب والإهانات، وقام بقص شعرها وطردها في ذلك اليوم من الشقة. فقامت الزوجة بالجلوس والنوم فوق السطح في البرد، وظلت ترجف وعيونها منتفخة لأنه سكب عليها ماء ساخن لكي يعميها، فكان يريد قتلها بأي طريقة. وأثناء صعود صاحبة العمارة بالصدفة إلى السطح وجدت هذه الزوجة الثانية تجلس في أحد الزوايا. قالت لها: ماذا بك ولماذا أنت هكذا وما هي القصة؟ قالت لها: أنا سأعترف لك بكل الموضوع، فقد قام زوجي بقتل بناتي الاثنتين وأنا وافقت لأنني كنت أخاف منه، وبعدما ولدت الثالث قام بقتله أيضا وقام بتصوير ما حدث، وحكت لها القصة كاملة. فقامت صاحبة العمارة بإبلاغ
إبلاغ رجال الأمن، وتم إلقاء القبض على الزوج والزوجة الأولى والثانية. وبعدما قاموا بتفتيش هاتف الزوج وجدوا الفيديو بالفعل الذي كان يوثق فيه مقتل الأطفال، فتمت إحالتهم للمحكمة التي نثق أنها ستصدر الحكم العادل فيهم، وكفانا الله وإياكم شر قساوة القلوب. شكرا لكم مشاهدي قناتنا الكرام، وإلى اللقاء.